جارنا عنده كاميرات، طالبت بالتصوير. نعم. انطاني التصوير، لقى هذا الشخص ماخذها وطالع متجه بها على الشارع. طلعوا الباب ماله ما لقى واحد، دوروا بالبيت رادوا ماكو. بجيته هو منين؟ من الزبالة، وتكلمون جايب الحاويه وجاي ذابها بالزباله وذاب عليها كرات هذا فيبر وذاب عليها تكلمون علاليق مال زبالة. شلون خذيتها؟ شلون هان قلبك؟ جسمها كله ازرق مسوي ليش؟